الصديق ملك البروجكتات جابر، ملك الصناعية، ملك الصناعية. ميكروفون شيك. هذا الوحش طبعا هو اللي يدير البروجكتات هذه كلها ويوفر القطع ويتابع اول باول. لهم شغل يا جماعة الخير. شوف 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 بس يجون الجراج ويلسه سوالف. ما مرحب هلا شوف لا عندهم شغل ولا مشغله. هذا شوفوا هذا ما عنده شغل بس جالس هني كلكم نزلكم على اليوتيوب. الهرن لايت الامور هذه كلها. هني نجهز براكتات الراديتر، تجهيز واخذ قياسات براكتات الراديتر. شوف هذه المسافة بتكون بين الراديتر بين الانجن، راح يكون 90 ديجري هني كولدر انتيك. فتحنا الباب كامل عشان ناخذ راحتنا ونحن نشتغل. تيست على بعض الوايرات. اوكي اون اوكي فاين. وايرات البطارية والتوصيلات. نوعية كواليتي. طبعا من ضمن توصيل الوايرات حبينا ان الوايرات ما تكون بالحوض، فشو اللي صار سحبنا الوايرات من برا البدي. طبعا سوينا كفر انه يتبطل ويتسكر. شوف الكفر يتبطل ويتسكر لان الكونكتر ما يمر من هنا، لازم فتحه تكون كبيره. فبعد ما مررنا الكونكتر سوينا هذا الكفر راح يكون ممتاز. الوايرنج البي سي ام كله راح يكون الجهه البراء. هني نفس الموضوع بيكون في كفر بحيث انك تبغى تفتح تبطل الوايرات للشغل لفحص او شيء يكون سهل عليك. تشوفون هني اللي هو البايب هذا اللي يوصل لخزان البترول. الموديلات القديمه كان خزان البترول هني موجود ورا، فالحين راح نلغيه ونرجع خزان البترول بيكون نفس الموديل 53 راح يكون ورا، فهذا راح ينلغي البايب. راح ينلغي تتسكر هذه الفتحة. من ضمن الاشياء اللي راح تنلغي الموديل القديم كان هني في فتحة التهوية راح تنلغي بعد. نشوف التانك الحين
وايد شفناه قريب الارض، يمكن نرفعه ولا نغير اللوكيشن ماله، او اذا تبدلت التوار صارت اكبر والرنقات ما يحتاج. طبعا 100% التواير راح تتغير، فراح يكون عندنا اعلى التانكي، بس حاليا مبين شوي تحت نازل. almost 9. اوكي، راح تتغير التواير وبيرتفع، وبعدها راح نشوف اذا نحتاج نغير مكانه ولا. الحين عندنا خزان الماي او تانك الماي الصغير هذا للراديتر، نشوف وين راح نحطيه، وين يكون المكان المناسب. طبعا انا تشاور مع الشباب قالوا لي هذا المكان ممتاز، يعني هنا يكون شوية اعلى من الماكينة، هذا الدوم يكون شوية مطلوب. كنت افكر خليه هني بهالمكان، remove this wire، يعني يكون مكان ما يبين ويبقى هذا المكان فاضي. الحين نشوف المكان المناسب. اتس اوكي، بعد حلو شكله. تانك الوكالة قبيح. اتس اوكي، I think it's looking fine بعد. مثل ما انتم شايفين هنا بيصير الحين التعديل، القص هذا والتعديل عشان يسع للجير. بداية التعديل. حاليا نبى نلحم القطعة هذه اللي فصلناها على البدي على اساس تكون كأنها قطعة واحدة. شوي بدي الاف 100 وايد ضعيف، almost how many mm؟ almost 1 mm. فنبى نشوف له طريقة نلحمه بحيث نبين كأنه وكالة. مثل ما انتم شايفين شباب، حاليا هذا البوكس اللي سويناه كستم بحيث ان الهواء نفس ما قلنا لكم يكون بارد. نغطي البوكس من تحت. حاليا شغالين لحام البراكتات على الديفرنشل. الحين نلحم هذه الجهة. طبعا قبل اللحام نحف المنطقة اللي فيها الصبغ بحيث انه يمسك اللحام 100%.
الموتر حولناه الفور لينك، في بركتات والامور هاي محتاجه لحام. الحين راح نلحم بعد عندك ما بين التيوب والهاوزنج، راح نلحمه يكون سبورت هني بينهم، خاصه لما تدخل مثلا نادي دراج او عندك هورس باور عالي، يصير عندك تويست بالهاوزنج او ما شابه. طبعا الحين عندنا الهاوزنج مثل ما انتم شايفين، الهاوزنج يكون كاست ايرون، فصعب انك تلحم الكاست ايرون مع الايرون. فطبعا راح نسخن الهاوزنج ونبدا نلحم ونعادل ما بين درجه حراره الهاوزنج والبايب الموجود، بحيث انه ما يصير عندنا كراك. تشوفون الحين بالفيديو كيف طريقه اللحام الهاوزنج مع التيوب، وراح نشرح اكثر ان شاء الله. الشباب مثل ما انتم شايفين طبعا هذا كله بريس تايب بين الهاوزنج وبين البايب اللي هني، تشوفونه واضح بالتصوير. راح نلحم هذه المنطقة بدون سبورت للديفريشن. مثل ما شايفين انتم الشباب الحين تسخين الهاوزنج، شوف الحرارة almost how much temperature is say there? Huh? 500. Now? Now almost 135. إذا لحمت وبسرعة نزلت الحرارة يصير كراك. لازم هالجهة مع هالجهة مع هالجهة تكون كلها متساوية وهي تبرد. إذا بردت جهة أكثر من الثانية يخترب اللحم. طبعا يا الربع عشان تلحم جهة واحدة تسبح. شو الشباب هلكوا هاي جهة واحدة بس. خلي الحين الحرارة
يعني تنزل شوي شوي، مو بأنه مرة واحدة بيصير عندنا كراك. يوتيوب شانل؟ يس يوتيوب شانل حبيبي. شوت اوت ماي وايف. اوه هاي فور يور وايف. حطينا بلانكت عشان درجة الحرارة تنزل شوي شوي ما يصير عندنا كراك. جابر الوقفة، شوف النظرة. اي تعبان، يقول لي انا اليوم وايد مشيت. طبعا حاليا هني نشوف عندنا الجهة الأولى اللي لحمناها أمس، اللحام بعد التنظيف واللحام ما شاء الله اوكي. بعد ما شلينا البلانكت اليوم اشتغلنا على الجهة الثانية. ونهاية اليوم تقريبا راح يكون مخلص وراح نشيل بلانكت. باقي تنظيف التيوب كامل، تنظيف والصبغ، لأن خلصنا اللحام عليه وبيكون جاهز. تبديل سيلات وراح نشد الدفريش من أول جديد. الرينج بينيون بيكون 355 سوري 315 راح يكون، راح نركب 315 بحيث انه يناسبنا على سدب السيارة. طبعا مثل ما انتم شايفين الشغل داخل لحد الحين، توصيل وايرنج والامور هذه راح تاخذ شوية وقت منا. طبعا هذا التوصيلات والوايرنج اللي موجود هنا هذا يعني واير الماكينة للماكينة، بس يمكن وايرين 3 بس يوصل للبدل وشغلات بسيطة. الوايرات هذه كلها للبدي، شغلات البدي والمكيف، الهرن، الليتات، الامور هذه كلها. طبعا قبل ما نركب اي قطعة نتأكد نحطيها بمكانها، نجربها اشتغلت اوكي، بعدها يتم تثبيتها. تست نشغل الهرن. طبعا هني الشباب احتاجوا تولز فقاموا هم يصنعونه. تولز بسيط، تحط الشيت هني تعويه، يعني عشان تعوي الشيت انجل 90 ديجري والامور هذه، كم ديجري تبغى، يعني حركة بدائية بس توفي بالغرض يعني. اوكي هذا ستارت. جرب حاليا الليتات القدام والوايرنج. تيست again. That's not good. شيك هذا شو فيه. درب اوف. اوكي الحين طبعا
ما راح نشغل بس كرانك يعني، بس شوف التوصيلات والامور هذه ونتاكد منها نفس ما قلت لكم. راكبون فلتر الاويل عشان ما ترش علينا اويل الماكينه، بس كرانك يعني. اوكي طبعا الماكينه لا وصلتها بترول ولا شيء، بس انه تيست يعني نتاكد الامور اوكي كلها. طبعا جبنا للسياره فيول سيستم يكون فور انوفيشن مع اللي بيكون بالتانكي اللي هو الايروموتيف، راح تشوفون ان شاء الله بالحلقات الجايه. يسوون 90 دقري. اوكي لا بس. الحين تنظيف الديفرنشال كامل من الرذاذ والوساخة، يحتاج تنظيف كامل. خلصنا اللحام راح يتنظف، نشد الديفرنشال كامل. بعدها لما نركب على السيارة بيروح للصبغ، يعني هذا آخر شيء إن شاء الله. طبعا هذا مثل ما قلنا لكم ديفريشن 8.8 للموستنج. طبعا البوشات اللي هني الفتحات هذه انلغت البوشات خلاص، يعني صار 4 لينك سيستم كامل غير، بس ما راح نقص هذيل، يعني هذيل راح نخليهم بما انهم سبورت مسويات ومقويات ديفريشن، خلهم امورهم طيبه يعني ما يحتاج تشيلهم. ليش؟